الأساسية للقاحات التي ستقاح مع نهاية هذا الشهر. سادتي أهلا وسهلا بكم إلى يكون لقاح ولا هو سيدتي لقاحات. الحل الوحيد هو تعدد المصادر فيما يخص اقتناء هذه اللقاحات. كاين الروسي وكاين اللقاح الصيني وكاين استرازينيكا تاع بريطانيا، السويد et Grande-Bretagne، وكاين لقاحات اخرى. ولكن الحل هو دائما نرجع يعني le message هو لازم الحل الوحيد هو يكون اكتفاء ذاتي وتكون عندنا الكفاءات العلمية والوسائل اللي توفر في الجزائر. On a fait une étude de 8 dossiers. كل الأعراض اللي صبناها هي نفس الأعراض الموجودة في اللقاحات المعروفة، BCG ولا polio ولا يعني نفس. كاينه au point d'injection كاين حاجة une rougeur ولا احمرار ولا une petite crampe ولا حاجة، يعني y avait pas de ما كانش اعراض خطيرة.